السلام عليكم ورحمة الله. هذه لا بارتي الثانية ديال لوتوماتيزم. كنا هضرنا على لوتومات، لا كونستيتيسيون ديالو، لا ستركتور انترن. اليوم ان شاء الله غنابورديو ونهضروا على لي زونطري سورتي. قبل ما نديرو هادشي نديرو ان شاء الله واحد لا ريكابيتولاتيف ديال داكشي اللي كنا شفنا الحصة اللي فاتت. قلنا لي زوتومات كاينين دو تيب ديال لوتومات، كاين مودولير وكاين مونوبلوك. مودولير كيكونوا فيه لي موديول بزاف، ومونوبلوك كيكون بلوك واحد فيه لانتي سنترال، يعني البروسيسور ديالو فيه لاليمونطاسيون وفيه لي زونطري سورتي كاملين ماتاشين فواحد البلوك. الوغ كو المودولير فيه لي موديول كيتسمى واحد فيه واحد لي راك تما كيتركبوا كاع لي موديول ديالو، حتى هو كاين عنده لي زونطري سورتي وكاين عنده السي بي يو ديالو ولا ليمونطاسيون مسيبارين كاملين. دونك بالنسبه لا ميموار ديالو قلنا كاينين دو تيب دو ميموار، كاين لا ميموار ديال البروغرام وكاين لا ميموار دي دوني. لا ميموار دي دوني كيكون فيها داكشي اللي خص الاوتومات باش يشرح به ويفهم البروغرام ديالو. وقلنا بلي هادوك لي ميموار يقدر يكونوا في واحد لا كارت الكترونيك ويقدروا يكونوا مسيبارين كل وحده في لاكارت ديالها. مزيان، دابا نهضروا على لي زونطري سورتي. كاين دي تيب دونطري سورتي، كاين تيب اخر ابار هاد لي دو تيب، يعني كاين لو كومبلكس ما غنهضروش عليه في هاد الفيديو ان شاء الله، ولكن نقدروا نهضروا عليه من بعد ان شاء الله في شي فيديو اخر. دونك كاين هنا كما كتشوفوا في هاد الشيما اللي عندنا دابا في الصوره، عندنا واحد لاليمونطاسيون جايه هنا داخله لاليمونطاسيون ديال لوطومات ديالنا. وهذا كما كتلاحظوا راه كاين ان اوتومات مودولير، يعني فيه ان راك مركبين فيه لي كارت ديالنا. هذا كيعطينا اون سوبليس في لا كونفيغوراسيون، و يعني كي ادابطابل، يعني مزيان بزاف ديال السيتياسيون في الاندستري، هو اللي كيتخدم بزاف. الا كانت الاندستري شي حاجه صغيره وهذا كنديروا دوك الموديلات. دونك عندنا لاليمونطاسيون هنايا كندخلوا لها 220 وكدوز من واحد يعني ترانسفورماتور كيعطينا 24 فولت. هاد 24 فولت كتسيبارا وكت يعني كديستريبيا على كاع لي كارت اللي عندنا. كاين سي بي يو هو البروسيسور ديالنا، وكاين ديجيتال انبوت ديجيتال اوتبوت. هادو لي زونطري توتوريان. ديجيتال هي توتوريان، دي اي ديجيتال انبوت، وكاين دي او ديجيتال اوتبوت، وكاين انالوجيك انبوت وكاين انالوجيك اوتبوت، وكاين كوميونيكيشن بورت، يعني الكوميونيكاسيون انترفاس دو كوميونيكاسيون كيكون عندنا ان ايكرون هنا ولا ان بي سي ولا سكرين اون جينيرال. مزيان. les entrées sorties, on distingue les cartes TOR توتوريان et les cartes analogiques. كاين بزاف ديال على حسب l'utilisation، سواء كنستعملو توتوريان سواء كنستعملو انالوجيك. توتوريان شنو هي اصلا؟ توتوريان هي بحال الا قلتي ان انتريبتور، يا اما زيرو يا اما ان، يا اما كاينه يا اما ما كايناش، هذيك هي تو او غيان. انالوجيك لا، انالوجيك كتعطيك واحد لا فالور كتبدل. مثلا كتعطيك درجه الحراره، سواء كتعطيك 10 12 13 وكيقدر تزاد يقدر تنقص، هذيك انالوجيك يعني كتبدل selon le temps. Donc existe pour différentes tensions d'utilisation. كاين الكورون كونتيني وكاين الكورون التيرناتيف. الكورون كونتيني 24 فولت 48 فولت، يقدر يكون اكثر يقدر يكون اقل. الكورون التيرناتيف كاين 10 كاين 220. مزيان. Une carte en général constituée de plusieurs voies. Les voies هما ديك التقابي الصغارين اللي فيهم لي فيس اللي كتكون تقدر تركب منها لي في اللي عندك ديالك اللي جايين من لي كابتور. هادي في لي زونطري، وفي لي سورتي كتعطيك لي فيل باش كتخرجهم كديهم لي زاكسيونور ديالك في لا سورتي. دونك plusieurs fois par multiple de 2 كيكونوا 2 4 8 16 32 64، يعني ديما كيكونوا 2 2 2 2 2 على حسب لا كارت ديالك شحال كتسيبورتي وشحال فيها. Les différentes voies ont se rendu commun d'alimentation, groupe de 8 et de 16. Voilà. هنا كنلاحظوا واحد ليليستراسيون ديال
la carte d'entrée. Digital input. Digital, il y a tout ou rien. Analogique, il y a analogique. Donc, chaque carte comporte généralement 8 6 entrées logiques et peut correspondre au schéma fonctionnel ci-dessus. Donc, API, automate programmable industriel, reçoit les informations du processus à partir des capteurs. هنا كما كتلاحظوا عندنا واحد لي كابتور مثلناهم بواحد les interrupteurs. يعني عندنا 24 volts دازت كاع لهاد les interrupteurs qui sont en état de repos ouvert. Donc on a là ouvert ou fermé. Donc هاد les entrées هادو. Le rôle des capteurs est fournit des informations. Les capteurs qui l'information. Par exemple, des capteurs qui reconnaissent si une pièce d'usinage se trouve à une position donnée, ou un simple commutateur, ou un bouton poussoir. يعني واحد الكابتور يقدر مثلا يقول لنا بلي كاين واحد البياس في واحد البلاصه يعني capteur de position, détecteur de position ولا détecteur de présence اي حاجه كديتيكتي لك واحد لا بوزيسيون يقدر يكون ان سامبل كوميتاتور يعني في لا بوزيسيون A B ولا بوزيسيون 0 1 ولا bouton poussoir on appuie sur un bouton poussoir qui peuvent être ouverts ou fermés appuyés ou relâchés. Donc كيشرحوا لك l'état ديال لي كابتور كيفاش كيوصلوا لنا لافورماسيون. هنا الا لاحظتوا عندنا كاع يعني لي كابتور ديالنا 0 0 0 0 0 الى مثلا ريبريزونتينا داك الشيء اون بينير كنلقاو بلي لا سورتي عندنا 0 0 0 0 الا كان هذا مثلا اكسيوني كيعطيونا مثلا 0 0 0 1 فوالا مزيان. هذه اون كارت دونطري وكما كتلاحظوا كاين عندنا اي 00 اي 01 اي 02 اي 03 هذا كيتسمى لادريساج في الداخل ديال لوطومات يعني لي زونطري كيريبريزونتيهم باي هادشي في لا نورم ديالنا وهاد لانفورماسيون كتمشي للسي بي يو ديالنا ولا لوطومات. Les cartes de sortie TOR. L'API commande le processus en concentrant sur les actionneurs via les points de connexion d'API appelés sortie à une tension de commande 24 volts par exemple. Donc on a 24 volts و عندنا sortie بحال مريبريزونتين بواحد les interrupteurs. هاد les interrupteurs هادو إلا شفتو لادريساج ديالهم هو Q00 Q01 Q02 Q03. Donc les entrées ديالنا I ou les sorties Q. مزيان. Donc في هاد l'exemple هنا ceci permet de démarrer ou d'arrêter un moteur, de faire monter ou descendre des vannes ou d'allumer ou d'éteindre les lampes. يعني une fois كيكون l'action كدوز 24 فولت كيتسد لينا هاد الكونتاكت وكديروا l'action مثلا اللي بغينا. مثلا في هاد l'exemple اللي عندنا le préactionneur se connecte à la borne négative 24 volts de l'automate et suivant le programme traité d'automate est équipé par des relais distribuent de 24 volts vers le préactionneur. Dans ce cas, le moteur ne fonctionne que si le programme autorise la fermeture du relais Q00. Donc là, une fois le programme la carte autorise la fermeture ديال هذا مثلا كتعطينا l'action sur هذا واحد مثلا supposons هو KM1 ديال démarrage ديال الموتور. une fois كيتسد هاد KM1 كيعطينا الموتور كيديمار. هذا الى لاحظتوا باللي عندنا l'alimentation جايه من 24 فولت حتى للزيرو سكيفي هادي كنتسمى نيجاتيف. كاين نيجاتيف وكاين بوزيتيف. فاش كناخذوا الزيرو في لوطومات كيتسمى بوزيتيف فاش كناخذوا 24 فولت كتسمى نيجاتيف. مزيان. Les cartes d'entrée et de sortie analogiques à différents signaux binaires qui ne peuvent prendre que des deux états disponibles plus 24 volts. La tension 1 disponible 0 volts. Les signaux analogiques يعني فاش كيكون عندنا ديجيتال ولا توريان كيكون عندنا signal disponible 24 volts plus 24 volts ولا signal indisponible 0 volts. يعني كاين ولا ما كاينش. Les signaux analogiques sont capables dans une certaine plage donnée de prendre n'importe quelle valeur comprise entre 0 et 10 volts ou bien 0 à 20 milliampères. يعني هاد لي فالور اللي كياخذها السينيال انالوجيك ما كياخذش دو فالور يعني كاين ولا ما كاينش
يقدر ياخد اي valeur comprise entre la marge ولا l'intervalle اللي درنا حنايا مدايرينو باش ياخد لنا لا valeur. غير وكان كيفاش كتريطا لانفورماسيون كتختلف. عندنا لونطري انالوجيك اي هادي انالوجيك انبوت يعني لونطري انالوجيك، وعندنا واحد ليكزامبل تحت واحد سينوبتيك هادي كابتور انالوجيك كيكابتي لينا الدي بي. فوالا عندنا لداخل هاد الكونسيبت هذا كاين ان كان هذا كونفرتيسور انالوجيك نيميريك كيبدل انالوجيك للنيميريك، يعني كناخذ واحد الفالور انالوجيك كيبدلها هاد الكونفرتيسور هذا كيحطها مع الالغوريثم دو كالكول. هاد الالغوريثم دو كالكول حنا كنعطيو الكونسين، ومن الالغوريثم دو كالكول كيعرف لينا لا فالور، كيشوف لينا لا فالور شنو هي، كيخرجها كتبدل يعني كونفرتيسور نيميريك انالوجيك عفوا كونفرتيسور نيميريك انالوجيك عاد كتخرج لنا لا سورتي باش يقراها لا سورتي ديالنا مزيان. هنا كيدير لاكسيون على واحد لافال لا كوموند انالوجيك باش كتنقص هاد الدي بي ولا كتزيدو على حسب الكونسين اللي دخلنا في الكالكول ولا فالور اللي خداها هاد لونطري مزيان. هادي كيما قلنا ا او هي انالوجيك اوتبوت يعني سورتي انالوجيك. هنا لي زيكزامبل دو غروندور انالوجيك لا تمبيراتور يعني واحد l'intervalle ديال التمبيراتور يعني moins 50 حتى plus 150 degrés Celsius, dB de 0 à 200 litres par minute, de vitesse 0 à 1500 tours par minute, etc. هادو juste des valeurs باش تكون الواحد عارف كيفاش كنهضروا كنقولوا les valeurs analogiques ولا les grandeurs analogiques en utilisant un transducteur. هنا غنحاولوا نشرحوا كيفاش يعني un capteur analogique ou كيفاش كيدير le traitement ديال l'information ديالو en utilisant un transducteur de mesure. Ces variables sont converties en tension électrique, en courant ou en résistance. دابا هنا يقدر يكون عندنا حاجه الكابتور ديالنا يكون الكتريك يعني خدام بالفولتاج ولا خدام بالكورون ولا خدام بالريزيستانس. pour une vitesse mesurée مثلا عندنا 865 tours par minute. Le transducteur de mesure afficherait une tension de 3,65 volts. يعني فاش كتكون عندك هاد لا فالور هادي تور بار مينوت الترانسدكتور ديالنا شنو كيافيشي لينا 3.65 فولت. يعني هو راه بدلها يعني كل تور بار مينوت كل واحد لا فيتاس عندها ليكيفالون ديالها اون فولتاج. هاد الفولتاج دابا باقي خصنا نكونفيرتيوه باش يعطينا لا سورتي كيفاش نكومونديو حنا لافان ديالنا. Ces tensions électriques, courant ou résistance sont ensuite connectés à un module analogique qui numérise le signal. يعني كيعطينا واحد النوميريتاسيون ديال هذا السينيال هذا. هنا كنهضروا على la chaîne d'acquisition et de traitement. La chaîne d'acquisition et de traitement nous répond périodiquement à la procédure suivante toutes les 100 millisecondes par exemple. يعني هذيك la chaîne d'acquisition اللي كتكابتي لينا مثلا سيبوزون حنا في الدقيقه مثلا واحد كابتينا واحد السينيال واحد 3.65 فولت لان هنا وبقات هكاك، ولكن الكابتور ديالنا بقى كيسجل باللي ينقص لنا الدي بي. هو نورمالمون خص كل لحظه ياخذ لنا لا فالور. يعني هنا كنقولوا بلي كل 100 ملي سكوند باغ اكزومبل على حسب انت تقدر تحدد لا بيريود فوقاش ياخذ لك لا فالور، كياخذ لك ديك لا فالور كيميزوري لك لا فيتاس وكيكونفيرتيها وكيعطيك شحال باش خصك تنقص على حسب الكونسيم اللي مدخل انت. دونك acquisition de la mesure via la carte d'entrée analogique. Pour cela, le CAN, convertisseur analogique numérique. Voilà, convertisseur analogique numérique. Figure 8, imaginez la figure اللي فاتت. Fournit une valeur numérique codée sur 2 bits à 16 bits. هاد لي بيت وهاد لي 16 بيت وهاد التطبيق ديال لي بيت لي مو انترن وهاد التطبيق كامل باقي ان شاء الله نهضروا عليه في واحد الفيديو اخر. Le programme de traitement algorithme de calcul هو اللي كيشوف لينا كيكومباري لا كونسيغن مع لا فالور دو سورتي مع لا فالور دونطري. يعني détermine sous forme numérique la valeur fournie en sortie en tenant compte de différents paramètres. يعني كيشوف لينا شحال غيخرج بالسورتي على حسب داكشي اللي دخلنا حنا في الكونسيغن. La valeur de la mesure, la valeur de la consigne et les types d'algorithmes. Par exemple, le PET. Émission par la carte de sortie analogique de commande. Pour cela, le convertisseur numérique analogique convertit la valeur numérique de sortie
sous forme analogique, tension au courant. هادشي اللي كاين. هذا un bonus. On distingue également entre les contacts à ouverture qui sont fermés au repos et les contacts à fermeture qui sont ouverts au repos. يعني خصنا ديما نردوا البال l'état ديال les contacts ديال les contacts ديالنا. يعني كاين un contact au repos مسدود وكاين au repos مفتوح. هنا راه كتبدل السينيال الا كنا دخلنا لانفورماسيون غلطه داكشي كامل درنا اوفر راه الكونتاكت ديالنا غيكون عندنا مشكل في البروغرام وما غيحسبش لينا وغيكون يعني ان شوغوشمون في وسط البروغرام وما غايديرش لوبيراسيون اللي دار ليها. بالنسبه لهاد الفيديو لا بارتي الثانيه اللي خصصتها لي زونطري سورتي باقي ان شاء الله غنديطايو مزيان في هاد الشيء الا شفنا شي تفاعل في هاد الدومين هذا وغنحاولوا نركزوا على لا تكنولوجي يعني لا فيديو الجاي ان شاء الله لا تكنولوجي 4 فيل و 2 فيل و 3 فيل ديال لي كابتور وغنحاولوا ان شاء الله مورا نشرحوا كاع يعني كاع الالتباسات اللي كاينين في لوطومات نحاولوا ان شاء الله ندخلوا براتيكمون انستاليو لوجيسيال ونحاولوا نخدموا فيه ونبداو با تنفهموا ان شاء الله كيفاش كيخدم لوطومات كيفاش نبروغراميو وغنركزوا بزاف على لونغاج لادر ولا الجرافسات وان شاء الله ما يكون غير خاطركم و بون شانس ا توس. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.